سلام عليكم. برد كتير، كل الناس قاعدة حد الدفايات، وأكتر الناس تعبانين ومرضى. ناس عندهم سعال، انفلونزا، مرشح، وناس عندهم ضيق بالتنفس. اليوم رح نعمل هيدي الطريقة المميزة جدا لكل العيلة بالبيت. اليوم حبيت أقدم لكم كذا طريقة لنعالج هيدا الموضوع بالبيت. بداية ليمونة حامض، كلياتنا عنا بالبيت ليمون الحامض أو حامضة. رح نجيبها، بس أنا هون عندي الحامضة كبيرة شوي، رح نجيبها ونقطعها بهيدي الطريقة من دون حلفان. أنا هيدول الطرق بتبعهم عندي بالبيت وبعملهم لولادي، وقت حدا يكون عندي مريض بالبيت بسرعة ببلش له بالفيتامين سي، خاصة بليمون الحامض لأنه كتير غني بالفيتامينات. طعميهم ليمون حامض، بعصر لهم جزر، بقطع لهم جزر مع كمون، وبقطع لهم حدهم ليمون حامض وملح وبياكلوا. كتير مهم إنه دايما تكون عصفرتنا أو بسهراتنا يكون في ليمون الحامض، وحتى البرتقال كتير مهم لأنه مليان بالفيتامينات وكمان بيقوي المناعة. هون تقريبا فضيتها كلياتها، بعد في شوي صغيرة بدي اتركن، مش ضروري تتفضى كلها على الآخر مثل ما شايفين أحبائي. بدي أعمل طريقة كتير مهمة لحتى نعقم الجو، بحال مثلا في حدا عنا بالبيت عنده رشح أو انفلونزا، منقدر إنه نعقم الغرفة بهيدي الطريقة وكل ولادنا يستنشقوها. هيدي عندي صارت جاهزة، هلأ بدي أعمل فيها ثقوب، حيلا شي بقلم، بمبسم، بأي شي موجود عندكم بالبيت، أو حتى منقدر مثلا نعمل لها فتحات بالسكينة، فتحات صغيرة، بس لقيت أنا المبسم أسهل شي منقدر إنه نعمل فيه ثقوب بقلب ليمونة الحامض. بهيدا الشكل منفتحها مثل ما شايفين، ولا أسهل من هيك أحبائي. في بخاخات خاصة بقلب الصيدلية لتعقيم الغرف، بس نحنا منقدر نعمل تعقيم طبيعي بطريقة كتير بسيطة. منقدر كمان على الصوبيا نحط طنجرة صغيرة أو حلة صغيرة، نحط بقلبها قشور الليمون، قشور البرتقال، وورق الغار، وبتضلها طبعا طول الوقت عم تغلي بقلب الغرفة. وطبعا هيدا البخار نحنا منستنشقه وبيعقم الغرفة طبيعيا. طريقة كتير مهمة أحبائي، كانوا يعملوها أهلينا، نحنا منقدر إنه نعمل هيدي الطريقة لحتى طبعا نستفيد نحنا ويستفيدوا ولادنا، لأنه الموضوع منه لعبة أبدا. عندي هيدي المقلاية، هيدي بس بستخدمها للوصفات. رح حط بقلبها مية ليمون الحامض أو عصير ليمون الحامض مثل ما شايفين، بدي نزل عليهم زيت الزيتون، وبدي انتقل فيهم على النار. بعد ما غليتهم كتير منيح حطيتهم داخل ليمونة الحامض، غطيتها بهيدا الشكل. شفتوا البخار كيف عم يطلع؟ هيدا تعقيم طبيعي. بنقدر إذا ابننا مرشح بيقدر طبعا الرائحة اللي بتطلع منها كتير مهمة، بتفتح الجيوب الأنفية وبتمنع الرشح. الوصفة التانية أنا اتبعتها عندي بالبيت، بنتي كانت كتير تعبانة، حطيت عصير ليمون حامض، حطيت زيت زيتون مثل ما شايفين، والراشي أو الطحينة أو زيت السمسم منقله، منخلطهم مع بعض، وملعقة كل ما يكون حدا من عيلتنا أو من ولادنا عم يسعل بشكل كتير كبير، ملعقة وحدة بتكفي لتوقف الكحة فورا أو السعال فورا. أنا جربتها والحمد لله بنتي تحسنت كتير بعد ما شربتها. هيدي الزيوت الطبيعية يلي هي زيت الزيتون مع زيت السمسم أو الطحينة مع عصير ليمونة حامض، وكمان بدنا ننزل العسل كتير مهم. يعني نحنا هون حطينا هيدي المكونات الأكتر من رائعة، المكونات الكتير مهمة صدقا. إذا عندكم هيدي المكونات بالبيت قوموا
خلطوها مع بعض وخدوا ملعقة وشوفوا قد ايه رح تستفيدوا. فيكن تاخدوا ملعقة على الريق الصبح، أو فيكن تاخدوها بعد الظهر، أو حتى بالليل قبل ما تناموا. إذا كان بأي وقت عندكم قحة كتير قوية أو سعال، ملعقة إلكن ولأطفالكن كتير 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 مهمة. بهيدي الطريقة أحبائي نحن رح نخفف السعال كتير. أنا قلت لكم أنا جربتها عندي بالبيت وحبيت، أنا هون بالليل يعني وقت عملتها، فحبيت إني أنقلكم هيدي الفكرة. الفكرة اللي بعدها، إذا طفلكن عنده خرة بصدره ومش عارفين شو بدكن تعملوا، بسرعة جيبوا الطحينة أو زيت السمسم أو الراشي مثل ما شايفين، مع ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، منسخنن على النار ومنتركن لحتى يدفوا، ومندهن صدر الطفل. بهيدي الطريقة الخرة كلها رح تروح، وأكيد مندفي. الفكرة اللي بعدها اللي مفروض كل العيلة تشرب منها، عندي مي، عندي برتقال، عندي حطيت قطعة صغيرة من الزنجبيل مثل ما شايفين. كمان بدي حط ليمون الحامض أو قشور ليمون الحامض، رح أقطع ليمون حامض وكمان حطها مع البرتقال والزنجبيل مثل ما شايفين، ومباشرة على النار. مشروب كتير مهم، بدفي، كمان كتير مهم للسعال، للإنفلونزا، للرشح، كتير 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 مهم أحبائي. مفروض بإضافة الزهورات اللي بنشربها بالبيت إنه نعمل هيدول الفيتامينات الموجودة ونشربهم، كتير مهمة إلنا ولعيلتنا أحبائي. نغليهم شي غلوتين وساعتها منقدمهم. أكيد ما منقدمهم مع السكر، بيتقدموا مع العسل. وبحال ما في عندكن عسل، فيكن تستخدموا السكر اللؤلؤي أو السكر الفضة. هيدا منجيبه من عند العطار، بيجي مثل البونبون صغير، بنقدر ناكله ونعطيه لأولادنا، كمان كتير صحي وكتير مهم. هون مثل ما شايفين حطيتهم بالكوباية وكمان أو بالمج، وبدي نزل عليهم العسل، وكمان بإضافة العسل رح نزل ملعقة من زيت الزيتون. كتير مهم هيدا الشراب أحبائي، نقدر طبعا نحنا نشربه نحنا وولادنا. مثل ما قلت لكم بدفي القلب، طعمته كتير طيبة. هون نزلت زيت الزيتون، طعمته كتير طيبة، وبنفس الوقت كتير مهم للسعال وللكحة وللإنفلونزا. فينا دايما نشربه ساعة اللي بدنا، لأنه كل شي عنا طبيعي، كل شي طبيعي بنقدر نشربه ساعة اللي بدنا. إن شاء الله يا رب فيديو اليوم يكون كتير حلو وحبيتوا الأفكار. بتمنى تعملوا شير لكل الناس، لكل الناس تستفيد من هيدي الأفكار اللي كتير مهمة بهيدا الوقت. أنا هلأ بدي ودعكم إلى اللقاء.